ولما طلعت اوضتي لقيت حاجة غريبة قوي. لقيت راجل أول مرة أشوفه في حياتي، كان قاعد في الأوضة بتاعتي على كرسي متحرك. اتصدمت لما شفته وأغمى عليا، وما حسيتش بنفسي غير لما سما وسارة كانوا قاعدين جنبه وبيفوقوني. قلت لهم هو إيه اللي حصل؟ سارة قالت أنا جيت جري لما سمعت البومة دي قاعدة بتصرخ وتقول فوقي يا فدوى والحقيني يا سارة. قلت لها هو إيه اللي حصل يا سما؟ قالت لي أنا كنت جاي أقعد معاكي شوية ولقيتك واقعة على الأرض، معرفش إيه اللي حصل معاكي. سرحت في اللي شفته، مرضتش أجيب سيرة الراجل اللي أنا شفته لأي حد منهم. قلت لغاية ما أعرف حقيقة اللي أنا شفته ده يطلع إيه بالظبط، ويا ترى اللي أنا شفته ده إنس ولا جن. وعدت أيام وشهور، وفي يوم لقيت سامر جوزي جاي وبيقول لي فدوى أنا عاوز الدهب بتاعك. قلت له ليه يا سامر؟ قال لي أنا خسرت كل فلوس النهاردة. قلت له طيب هو أنت خسرت فلوسك دي فين بالظبط؟ مش فاهمة يعني. قال لي أنا بلعب قمار وعادي يعني خسرت الفلوس في القمار، هاتي دهبك يلا عشان أبيعه. أنا أخدت دهب سما وسارة، اوعى تعملي زيهم وتنشفي دماغك. قلت له طبعا مش هعمل زيهم، هم نشفوا دماغهم وفي الآخر ادوك الدهب، إنما أنا هنشف دماغه ومش هديك أي حاجة. مش هديك دهب عشان تروح تلعب بيه قمار وبعدين تخسره. مش عيب عليك تبقى راجل محترم كده ولك اسمك وتطلب مني الدهب بتاعي؟ هو ده وعدك لبابا إن أنت هتعيشني ملكة؟ اتعصب عليا وقعد يضرب فيا وأخد الدهب بتاعي غصب عني ومشي وسابني. فجأة لقيت سارة وسما جايين وهما الاتنين بيبكوا. قلت لهم عجبكم كده؟ عجبك يا ست سارة؟ قالت لي عايزاني أعمل إيه يعني أقتله مثلا ولا أعمل إيه؟ قلت لها تصدقي فكرة إن إحنا نقتله ونخلص منه. سما قالت أنا ما أقدرش أعمل كده، أنا هسيبكم وأهرب. سارة قالت لها ما تهدي يا بوما أنت بقى، فدوى أكيد ما تقصدش، هي بس متضايقة منه عشان اللي عمله فينا النهاردة، خلينا نتفاهم معاها بالعقل. قلت لها ده ما خلاش فيا عقل يا بنتي. سارة قالت قولي لي صح يا فدوى، هو انت من كام شهر كده اغمى عليكي، هو انت كنت شفتوا ايه هنا؟ قلت لها احنا في ايه ولا ايه دلوقتي؟ هو انت بتسألي ليه؟ قالت لي عادي بسأل يعني، لا يكون شفت عفريت ولا حاجة، ولا تكوني حامل مثلا ومخبية علينا. سما قالت في ايه يا جماعة؟ هو انتوا بتخوفوني ليه؟ هو ممكن يكون في هنا عفريت في الفيلا؟ قلت لها اهدي يا سما، مفيش اي حاجة، وانت يا سارة اطمني انا مش حامل ولا حاجة، يعني مش هتلاقي وارث تاني يشارك اللي في بطنك. قالت لي لا طبعا انا ما اقصدش كده خالص، هو في حد ضامن عمره دلوقتي؟ مش بعيد يحصل لي حاجه وحشه لا قدر الله وانا على وشك الولاده. سما قالت يبقى اكيد عفريت. ايوه اكيد عفريت. قلت لها هو ممكن فعلا يكون عفريت. ساره قالت لا يا هبله مش عفريت، ده سامر جوزنا. قلت لها سامر ازاي يعني؟ قالت لي والله زي ما بقول لك كده، ده يبقى سامر. قلت لها هو انت اتجننتي ولا ايه؟ ازاي سامر وبكرسي متحرك؟ هو انت عبيطه يا ساره؟ قالت لي كرسي متحرك ايه اللي انت بتحكي عنه؟ انا مش فاهمه حاجه، هو انت تقصدي ايه؟ قلت لها انت اللي تقصدي ايه يا ساره؟ قالت لي يا بنتي انا فكرتك بتتكلمي على سامر جوزنا واغمى عليكي من اللي قاله. قلت لها هو قال ايه؟ قالت لي قالوا انه داخل في شراكه جديده مع واحد صاحبه وخسر كل الفلوس بتاعته وبقى على الحديده وما عادش حيلتنا اي حاجه غير الفيلا دي. سما قالت لها بس سامر وقتها ما كانش في البيت اصلا. ساره قالت ما انا فاهمه، انا قصدي يكون كلمها في التليفون يعني. اتوترت قوي ما كنتش عارفه ارد عليهم واقول لهم ايه، وبعدين قلت ايوه سامر هو السبب. ساره قالت لا، بمنظرك ده يبقى اكيد في مصيبه كبيره قوي وانت مخبيها علينا. سما قالت ايوه صح، مالك يا فدوى مش عاوزه تقولي ليه؟ هو انت خايفه من حاجه؟ قلت لها ما تخافيش، مفيش حاجه يا سما، عن اذنكم بقى دلوقتي. وكنت عماله افكر اقول لهم على اللي شفته ولا لا، ولا لما اساله الاول واخد رايه. تاني يوم صحيت على صوت سما وهي بتقول الحقيني يا فدوى سارة بتولد. وجريت على سارة كانت بتتألم قوي. قعدت اتصل على سامر لكن ما كنتش عارفة هو فين، برن عليه وما بيردش خالص. اتصلت على الدكتورة أفنان صاحبتي، هي صاحبتي من زمان قوي وبكشف عندها على طول. وبعدين جت البيت عندنا، دخلت الأوضة وكان معاها الممرضة بتاعتها، وأنا كنت واقفة بره أنا وسما وكنا منتظرين بره، بس ما كناش سامعين غير صوت صراخ سارة. وبعد شوية سمعنا صوت البيبي وفرحت قوي. ولما خرجت الدكتورة أفنان قلت لها خير يا دكتورة؟ طمنيني، هي سارة عاملة ايه؟ والبيبي كمان عامل ايه؟ قالت لي اطمني يا فدوى سارة بخير، وكمان ولدت بنوتة زي القمر شبه مامتها. فرحت قوي. دخلت لسارة ولقيتها قاعدة بتبكي. قلت لها مالك يا سارة؟ هو انت بتبكي ليه دلوقتي؟ بنوتك زي القمر ولا انت كنت عشمانة في ولد؟
قالت لي ولد ولا بنت؟ الحمد لله، انا حزينه عشان سامر ما جاش يحضر ولادتي. سما قالت لها صحيح، هو سامر فين؟ احنا بقالنا كتير قوي بنرن عليه ومش بيرد خالص. قلت لهم كبروا دماغكم يا جماعه، سامر وجوده زي عدمه. قلت انا نازله اعمل لك اي حاجه سخنه يا ساره، وخدي بالك منها يا سما. وسبتهم ونزلت ودخلت المطبخ، عملت قهوه ورحت له بيها، وفتحت الباب ولقيته بيبص لي بتوتر. قلت له ما تخافش، محدش عرف اي حاجه. قعد يقول لي انت بنت اصول قوي يا فدوى. قلت له يا ترى هتقول حقيقتك لهم امتى يا عمو حمزه؟ قال لي لما ابن سامر يرجع لي بالسلامه، وقتها هقول كل حاجه للدنيا كلها. اوعي يا فدوى تقولي اي حاجه لاي حد. قلت له ما تقلقش يا عمو حمزه، انا من يوم ما شفتك وانت على الكرسي المتحرك في اوضتي انا خفت وقتها، ايوه، بس لما جيت لي مره تانيه وقلت لي على الحياه كلها، وقتها فهمت كل حاجه. صدقني انا معاك وهساندك، وكمان ساره ولدت من شويه وهتخف، وهي وسما كمان هيساعدونا. قال لي هي سما دي شكلها عامل ازاي؟ قعدت اوصف له فيها. قال لي يا حبيبتي يا سما، سما دي بنتي يا حبيبتي يا بنتي، لازم اشوفها ضروري يا فدوى، لو فعلا انا غالي عندك خلي سما تيجي هنا. استغربت وقلت له اشمعنى سما يعني؟ قال لي سما هي اكتر واحده تعرف سامر ابني، بس شكلها نسيت شكله لانه سافر وهي صغيره قوي. قلت له مش فاهمه حاجه يا عمو حمزه. قال لي هفهمك كل حاجه في وقتها المناسب، بس دلوقتي اقفلي الباب كويس وراكي، وانا لو عوزتك هعرف اجيلك. سبت وخرجت. طبعا عايزين تعرفوا مين عمو حمزه ده وحكايته ايه، هقول لكم كل حاجه بس في وقتها. ورحت لساره واديتها حاجه سخنه واهتميت بيها. وفي يوم ساره كانت مشغوله مع بنتها، رحت قعدت مع سما. قلت لها يا سما، هو انت تعرفي عمو حمزه شاكر؟ اول ما سمعت الاسم لقيتها اتفاجئت وقالت لي حمزه بيه؟ ايوه اعرفه كويس قوي. هو انت تعرفيه منين؟ الله يرحمه بقى، كان راجل محترم قوي، الله يرحمه ويرحم ايامه، ده الراجل اللي رباني ووقف جنبي وجنب اخواتي كمان، بقاله سنه متوفي. قلت لها تعرفي عنه ايه؟ قالت لي هو انت بتسالي عنه ليه؟ قلت لها قولي لي بس تعرفي عنه ايه بالظبط الراجل ده؟ قالت لي هو رجل اعمال كبير قوي، هو ده اللي شغال معاه احمد اللي كنا بنحب بعض. الراجل ده مات من سنه ونص تقريبا، وابنه سامر. قلت لها وانت تعرفي ابنه سامر؟ قالت لي ايوه اعرفه، احنا كنا بنلعب مع بعض زمان، هو اكبر مني بس سافر مع مامته من زمان وعايش بره مصر. تعرفي يا فدوى هو شبه سامر جوزنا قوي. قلت لها طيب تعالي معايا هوريكي حاجه، واخدتها ودخلنا الاوضه. قلت له اظهر وبان عليك الامان. وفجاه عمو حمزه ظهر على الكرسي المتحرك وقعد يقول وحشتيني قوي يا سما. سما كانت مصدومه وقالت عم حمزه، هو انت بجد؟ هو انت بحق وحقيقي؟ يعني انت لسه عايش؟ قول لي ان انت عايش بجد. قلت لها اهدي وبطلي عياط بقى يا سما، وطي صوتك لساره ممكن تسمعنا. قال لها ايوه يا سما يا بنت انا عايش، هقول لكم على كل حاجه حصلت معايا بالظبط. سامر اللي عامل فيها جوزكم ده اسمه الحي توفيق، وده ولد كان شغال سواق عندي، وللاسف قدر يخدعني. وفي يوم لقيته بيضربني على رجليا لغايه ما فقدت الحركه، وقعد يقول لي انا هقتلك وانت حي. نفسي اعيش لي يومين، نفسي اعيش يومين في العز ده، انا محروم من كل حاجه في دنيتي وانت بتلعب بالفلوس لعب. وقتها افتكرت ان جوزي فعلا اسمه توفيق في قسيمه الجواز، وقعد يقول لبابا ان اسم الدلع بتاعه سامر، وان توفيق ده اسمه الحقيقي. كمل عم حمزه وقال، قلت له يا ابني حرام عليك، خد كل اللي انت عايزه بس سيبني اعيش. قال لي هسيبك بس بشرط، هستخدم اسم ابنك وامسك الشركه كلها مكانه، وهعلن للدنيا كلها ان انت مت، حتى ابنك ومراتك هبعت لهم ان انت مت، ولو حد فيهم فكر يرجع ولا يسأل عن ورثه وقتها خليك تتنازل عن كل حاجه بعقد قديم. ما كنتش عارف هو ليه بيعمل معايا كده وليه طمعان فيا بالشكل ده. والله يا بنتي انا عمري ما حرمته من اي حاجه. قلت له اهدى يا عمي، انا سمعت الكلام ده منك لتاني مره، مش عايزاك تتضايق، احنا ان شاء الله هنساعدك. سما قالت طيب المطلوب مننا ايه دلوقتي؟ وازاي هنعرف نساعدك ازاي يا عم حمزه؟ احنا مش قد سامر ده او توفيق. حمزه قال انتوا لازم تهربوني من هنا، وانا هروح اسم الشرطه ابلغ عنه وهبلغ ضده، ومعايا تسجيلات لتوفيق توديه في 60 داهيه. اهم حاجه ان انتوا توصلوني للاسم، لاني مش هعرف اتحرك من هنا، وعايزكم باي طريقه تجيبوا توفيق الاسم. اتصرفوا. وقتها جات لي فكره قلت لازم انفذها. قلت لسما ايدك معايا يا سما، نوصل عم حمزه لاسم الشرطه ونرجع عشان نقول لساره عشان تساعدنا.
وأخدنا عم حمزة وصلناه لاسم الشرطة، حكى كل حاجة، ورجعنا البيت أنا وسما. سارة لما شافتنا سألت هو انت كنت فين؟ أنا تعبت قوي والبيبي قاعدة تعيط من الصبح، مالكم؟ هو شكلكم ماله كده؟ قلت لها سارة لو حصلت مصيبة وعرفت إن سامر جوزنا ضحك علينا كلنا وخدعنا هتعملي إيه؟ هتوقفي ضدنا ولا ضده؟ قالت أنا مش فاهمة حاجة. حكيتها عن كل حاجة وختمت كلامه وقلت هو ده كل اللي حصل، سامر جوزنا طلع نصاب كبير وطلع حرامي كمان. قالت لي ما يمكن حمزة ده هو اللي نصاب. سما قالت مستحيل، عمو حمزة مش نصاب ومش كذاب أبدا، أنا أعرفه من زمان قوي. قلت لسارة احنا التلاتة في مركب واحدة، يا إما تغرق بينا كلنا يا نعد كلنا لشط الأمان. سارة قالت خلاص أنا معاكم يا بنات، مش مستعدة إن أي حد في يوم من الأيام يعير بنتي ويقول لها يا بنت النصاب، أنا معاكم. وحطينا إيدينا في إيدين بعض، لكن المشكلة اللي كانت قدامنا إن إحنا مش لاقيين سامر. عدى يوم والتاني وبعدها لقينا سامر دخل علينا البيت وشكله كان متعصب قوي، خفت يكون عارف أي حاجة، ولقيته بيقول هي فين سارة وإزاي تولد من غير ما حد فيكم يقول لي؟ سارة قالت أنا هنا يا حبيبي وجبت بنوتة زي القمر شبهك بالظبط. سامر فرح قوي، أنا استغربت سارة وقتها وبصيت لسما ولقيت سامر بيقول جميلة قوي شبه بالظبط فعلا يا روحي. سارة قالت أمال أنت كنت فين يا سامر؟ ولا تحب أقولك يا توفيق؟ ضحك وقال لها هو أنت لسه فاكرة اسمي من يوم كاتب الكتاب؟ أنا عامة ما بحبش الاسم ده، قولوا لي يا سامر وبس. كنت مع واحد صاحبي، هو صاحبي ده تعبان وكنت بايت معاه الكام يوم اللي فاتوا. قلت له تعبان برضه ولا كنتوا سهرانين مع بعض كالعادة؟ سامر قال وانتوا الاتنين بقى اتجدعنوا وهاتولنا نونة كمان. ابتسمنا غصب عننا وسكتنا وهو طلع ينام. استغلينا الفرصة وأخدنا القرار واتصلنا بالشرطة إن سامر رجع البيت. الصدمة لما لقيت سامر جاي ومتعصب وبيقول مين اللي هربه، مين اللي فتح الباب وهربه. كلنا كنا خايفين منه، ما بقتش عارفة أعمل إيه. سارة قالت هو أنتوا كنتوا فاكريني إن أنا هبيع جوزي ولا إيه؟ اتصدمت من خيانة سارة لينا. أنا كان قلبي حاسس إن واحدة زي دي طماعة وجشعة هتعمل أكتر من كده، ده كمان مش مصدقة إن هو نصاب. سامر اتعصب وقعد يقول هو أنتوا فاكرين نهبل ولا إيه؟ مين اللي هرب الراجل اللي أنا كنت حابسه هنا في الفيلا؟ سارة قالت سما وفدوى هما اللي خططوا لكل حاجة، وكمان طلبوا لك الشرطة يا حبيبي، عايزين يسلموك للشرطة وكان عايزين نشترك معاهم في الخطة دي، إنما أنا مستحيل أعمل كده. سامر جاب المسدس ورفعوا علينا أنا وسما وكان هيموتنا. في الوقت ده كانت الشرطة وصلت ومسكت سامر، وكان دليل قوي جدا عليه لما الشرطة سمعوه وهو بيتكلم معانا وبيعترف بنفسه عن كل حاجة عملها، وكمان كان بيهددنا بالقتل. وقبضوا عليه ورجعت الشركة وكل حاجة لعمو حمزة، وزي ما احنا عايشين معاه في الفيلا. ورفعنا قضايا خلع على توفيق واتطلقنا منه، وانا اشتغلت في الحسابات في الشركة. اما سارة بقى اخدت بنتها وهربت وما نعرفش راحت على فين. سما رجعت اعتذرت من احمد حبيبها ولانه بيحبها سامحها واتجوزوا بعد فترة. وعدت الايام والشهور وانا اتجوزت راجل محترم قوي وابن ناس وبيراعي ربنا فيا، وبكده خلصت الحكاية والحق رجع لاصحابه. اتمنى ان القصة تكون عجبتكم، ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة، واشوفكم في قصة جديدة ان شاء الله.